نتوما خوتي شميات الناس قطعوا لي العصب ديال رجليا. انا خويا شوف اخويا شوف، نساوني بولادي ونساوني بكل شيء. شوف انت، وانا عندي ثقة كبيرة بالسيد الوكيل العام، وعندي ثقة كبيرة بالاستئناف ان شاء الله يا ربي. عطاهم البراءه، العصب ديال رجليا قطعوهم، ما بقيتش قادر لا نخدم لا ندير حتى شي حاجه. كنطلب ربي حبيبي وجلاله الملك، الله يجعل ربي حبيبي الشبيه، والله يجعل ربي حبيبي يعطيني القانون ديالي في الاستئناف. راه ملي سمعت البراءة راه طاحت الارض، طاحت مرة طاحت الارض، العصب ديال رجليا تقطعوا، ما بقيتش قادر نمشي لا برجليا لا بيدي لا بحتى شي حاجة. عيبوني بالصحة ديالي، خدام على والديا وخدام على وليداتي وعلى ميمتي وعلى كل شيء. مالك تبكي مالك؟ عيبوني بالصحة ديالي، عيبوني بالصحة ديالي مرة عيبوني. كنطلب جلالة الملك الله يجعل ربي يشافيه والله يعطيه النظر ديال عينيه. نطلب ربي حبيبي يعطيني الحقوق ديالي بالاستئناف، وعندي ثقة كبيرة برأي العام السيد محترم لا عمرها دار. اذا مشاهدي جريدة التحذير، مرحبا بكم معنا في هذا البث المباشر من امام محكمة الاستئناف. اليوم كانت اتصالاتي به هذا الشخص كما تيقول بانه تكرسوا ليه 8 ديال الاشخاص، عيبوه من رجلو، عيبوه من يدو، عنده جوج شواهد طبية، شهادة طبية فيها 75 يوم والشهادة الطبية الثانية فيها 36 او 60 يوم. عندي الشاهد. و60 يوم. اليوم بعد القرار ديال المحكمة الابتدائية ببراءه المتهمين، اليوم تيجي المحكمة الاستئناف باش نعرفوا تفاصيل حول هذا الموضوع. اليوم غادي عاودنا شنو وقع. السلام عليكم. السلام. يوسف، شنو المشكل ديالك من الاول؟ عاد شنو وقع لك؟ من الاول هذا نزاع على واحد الارض ديال الجموع شادها ليهم. اش منطقة؟ المنطقة ديال عربه دوار الحراريش. غادي نتسوق مع 4:30 ديال الصباح، غادي الاثنين ديال عين فلفل، خرجوا فيا هما ياني بثمانية بهم، جوج بواوات وستة ديال ولادهم. بديت كندير auto-stop هكايا، خوا ال chantier، ضويت بالتليفون كنضوي في ولاد بلادي، طاحوا عليا بالجناوه والزراوه، تلفوني مرة. اش ساعة وقع لك هادشي؟ مع 4:30 ديال الليل. امتى؟ اش مده؟ 2022 شهر 1 فيه 2. هادشي بالليل. شهر 1 فيه 3. هادشي بالليل. بالليل. خرجتي انت باش تسوق؟ غادي نتسوق السوق الاسبوعي. انت كتفاجئ؟ حتى كنتفاجئ العصا والزراوط ولاد دواري عرفتهم صافي، قطعوا لي العصا ديال رجليا وتيقولوا يلا نهزوه نهبطوه لل train باش ما يدي لها حق لا باطل. نعم استاذ، بغاو يهبطوني لل train اخويا، بغاو يوصلوني فين. كنطلب جلالة الملك الله يجعل ربي حبيبي حتى كيما كتسمع. واخا كملنا الوقائع، كمل شنو وقع لك ديك الساعة؟ غادي الاثنين عين فلفل غادي نتسوق، صافي خوا ال chantier، صافي تنسمع الزراوط والجناوه بداو كيضربوا فيا. جاب الله هذاك الضو عاوني، عاوني، عرفتهم في الوجه ديالهم كلهم، جوج بواوات وستة ديال ولادهم. صافي طيحوني مرة وكنسمعوا بالودن ديالي تيقول له يلا نهبطوه ال train. تا جا واحد الانسان سميتو عبد السلام الدراوي.